السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما هو علاج الشخير؟ بداية نستطيع لعلاج الشخير بشكل عام تغيير وضعية النوم. فمثلا أننا ننام على ظهرنا، نستطيع تغيير وضعية النوم والنوم على اليمين أو على الجهة الشمال، وبهذه العملية ومثلا ننام بوضع وسادة واحدة نضع اثنتين، أو نضع وسادتين نحاول النوم على وسادة، ونجرب هذه الطريقة. وأيضا هناك حل آخر، أن نقوم بالتخلص من الوزن الزائد، فبالتالي الدهون تضغط على المنطقة هنا ومنطقة التنفس، فبالتالي زيادة كمية الدهون تمنع التنفس بشكل صحيح، فبالتالي تؤدي إلى صوت الشخير. وأيضا علينا أخذ قسط راحة مريح للجسم، وأيضا تناول الأغذية المفيدة لجسم الإنسان، فبالتالي أن يكون جسم صحي. وأيضا نستطيع التخلص من انسداد الممرات التنفسية في الأنف بسبب المخاط أو ببعض المشاكل التي تعيق التنفس بشكل صحيح. وأيضا نستطيع أن نقوم بتغيير الفراش أو تغطية الفراش بشكل دائم وتهويته، نظرا لوجود بعض الأتربة أو الغبار التي ممكن أن يؤثر بشكل غير مباشر، أو بطريقة لا نستطيع أن نراها.